البنات من تعشق ترى اكثر من الولد. اكو ملاحظة، يوم من الايام واحد دارمي، هو رحم الله والديكم قصة وانزل، حبلة وحدة بس هي الظاهر عشقته، فاخوتها ما قبلوا وشافوه، صارت مشاكل، قدم عليها واحد ما تقبل. اخوتها بشوا بهذا الولد اللي تحبه ويحبها، طقوه بالشارع، الولد ما حكى، لف صوابه وراح. دارت السنة، دارت السنة، والبنية تنخطب وترفض، تنخطب وترفض، عاشقته مو بيدها. بلشوا بيه اخوة المرأة هاي البنت وطقوه، بس هالمرة صوابه كبير، دخل مستشفى. ابو البنية ايش قال لهم؟ قال لهم: عمي هذا الولد يصير ما يصير، بنتنا عاشقته. دز عمامه، مشى للمستشفى، طبوا عليه نايم بالسدية، قال له: السلام عليكم. السلام. قال: عمي احنا عمام البنية، دزنا ابوها. مشي عليه، قعد على حيله من السدية، قال لهم: قلوا له ما يحتاج مشية زلم داز، طقت السنة والعام طاح للعزاز.